شلوني اشوفه هذا نفسه بروح ابوي. شوفوا نفسه هذا. شوفه. نفسه ما شاء الله جديد بعده. هذا بس شنو بي اعزائي المشاهدين؟ اعطيني وجهي بعد عمك. هذا مفيد $27 سعره، اي ما يعادل برميل نفط. هسه انا امشي لي على برميل نفط وروح. ايش مالك حيدر تضحك؟ امشي على برميل نفط وروح ابوي وداعتكم. هسه امشي على برميل نفط يعني هذا البرميل النفط شنو؟ الخام، ها مش هذا النفط العادي، لا الخام 27. هذا شنو بميزات ب 12 ثقب امامي للتهويه، ب3 زروف يمينية و3 زروف شمالية، وبي ايضا مانع الصدمة. من رخصتكم اعذروني، من مرات واحد يصعد جبل ما ينمر هذا الايربارك ماله. هذا اصعد الجبل يا ولد، اصعد. هذا حتى هذا يفلت، هذا يفلت، هذا ما يفلت. شوفه، هاي فوائده، هاي فوائده جبناه من البرتغال بعد عمكم. انا اقول لكم هذا ب2.5 تلقون موجود. يعني انت بكان ما تاخذ فيزا وتروح للبرتغال، هنا باب الشرجي عود عاد ما عاملت لهم عامله انا، كان وين يجوز ب2 يعطيني 1:45. بس ما شاء الله تقدر تركض، تسوي تمارين سويديه. هذا انا انصح يعطونه للجيش لان ما يفلت. ما يفلت هسه، يفلت ما يفلت. هيا هسه حسيت بروحي بوخان وداعتكم. هسه وجهي برد، ما ببروده النوبة يقمزه. لو يعطون اللاعبين السلة خوش بسفنجات. انا اقول لكم طيني وجهي وفيد بالعراضه. هي هي هي. شوفوا شلون هي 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 هي. ممتاز.